من يوليو للعام 2025 نقوم بتوزيع مياه صالحة للشرب على السكان النازحين والمشردين من الحرب الإسرائيلية على قطاع غزة، وسياسة التجميع والإبادة الجماعية التي مارسها الاحتلال الإسرائيلي بحق أبناء شعبنا. ومن هنا نتقدم بجزيل الشكر والتقدير إلى كافة المشاركين في المسيرة العالمية إلى غزة بتبرعهم الكريم والمساهمة في توفير هذه المياه، ونأمل منهم مزيد من الدعم والمساندة من أجل تعزيز صمود أبناء شعبنا ووقف الحرب الإسرائيلية على قطاع غزة وإنهاء الاحتلال الإسرائيلي فلسطين. حقكم في اتحاد الرجال العمال المستقل لقطاع غزة فلسطين. وقيمة سنعطي الأمل. هنا في محافظة غزة منطقة مخيم الشاطئ الموافق 7 يوليو للعام 2025 نقوم بتوزيع وجبات طعام على السكان النازحين والمشردين من الحرب الإسرائيلية على قطاع غزة وسياسة التجميع والإبادة الجماعية التي يمارسها الاحتلال الإسرائيلي بحق أبناء شعبنا. ومن هنا نتقدم بجزيل الشكر والتقدير إلى كل المواطنين والأحرار بالعالم من خلال المسيرة العالمية إلى غزة لتبرعهم الكريم لتوفير هذه الوجبات الغذائية، ونأمل منهم مزيد من الدعم والمساندة من أجل تعزيز صمود أبناء شعبنا ومن أجل وقف الحرب الإسرائيلية على قطاع غزة وإنهاء الاحتلال الإسرائيلي. رفاقكم في اتحاد الرجال العمال المستقل لقطاع غزة فلسطين. معا لن يمروا بيأس ولا بانكسار ولا بهزيمة.